بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. سبحان الله ما شاء الله أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. تبارك الله أحسن الجواب. خذ خذ خذ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. جزاكم الله أحسن الجزاء يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله جزاكم الله احسن الجزاء سبحان الله الله قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ما شاء الله ما شاء الله ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ما شاء الله سبحان الله جزاكم الله احسن الجزاء يا حبيبي يا حبيبي سبحان الله ما شاء الله بارك الله بارك الله احسن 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 ويخرون للأذقان يبكون
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله ما شاء الله جزاكم الله أحسن الجزاء. ولا تجدر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العلي